sallam dara dira fakat dira dara fakat dunia bar ويكون أكثر أهل النار يا جماعة الأعداء إبراهيم ولا يمدح من دورك ما الجنة لأن كنا تكسرنا اللعن إذن غلط على ذهبكم لي جالس أنا لي جالسة ولي جالسي سنين بدي يوم تكاد من الله يوم تكاد الله كتير يتليتي جالس هذا اللي اللهم عبادك خرجوا إلى هذا المكان يرجون ثوابك وفضلك ويخافون عذابك اللهم هب لنا ما نرجو وامنا مما نخاف اللهم تقبل منا واغفر لنا وارحمنا اللهم انصرنا على عدونا واجمع كلمتنا على الحق ويسر لنا اليسرى وجنبنا العسرى واغفر لنا في الاخره والاولى انك جواد كريم وصلوا عباد الله على نبيكم كما امركم الله تبارك وتعالى فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقد قال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها أشرا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب اللواء المعبود والحوض المورود والمقام المحمود وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وأنا معهم بمنك وفضلك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل دائرة الصوت عليهم يا رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم واصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم واهدهم سبل السلام